بدي اعمل كبه نيه، ابو عصام بحبها كثير. روحي نقعي البرغلات لبين ما عصام يجيب اللحمة. أنا بالنسبة لإلي نباتية. ايش هاي نباتية؟ يعني ما باكل أي شيء حيواني. يي. الكبة النية الحلبية وصفة عأصولها بزيت الزيتون بدون هبرة أو ماكينة. بدنا كوب برغل أسمر مغسول وناعم لأنه ما رح نستخدم ماكينة، ونضيف عليه المي السخنة نص كوب، بقلبهم وبتركن لساعة. في كتير بيضيفوا البصل ني، بس بده ينفرم ناعم كتير بمحضرة الطعام ويتصفى منيح. وهلأ بعد ما جهز البرغل بضيف عليه البصل، وبضيف ملعقتين معجون طماطم، ملعقتين دبس فليفلة، وبضيف الملح والبهارات بالوصف، وبندعك لربع ساعة لتتماسك وتاخد هاللون الحلو. أساس النكهة ربع كوب من الدبس الرمان وزيت الزيتون، وآخر شي بضيف الجوز المقطع حتى ما يدوب بالدعك. الكبة النية اللي بتعمليها طعمتها ما بتروح من تحت اسناني بنوب بنوب.